صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيملي غزير عقيقلي. خطفته من وجنة من لثم وبد الخجل، فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي. وخذوا معنا طلبا من فعل هذا الرجل، فوالولت ولي يا ويل لي. فقلت لا تولولي وزين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالمقل. قالت له حين كذا انهض وجد بالمقل، وفتية سقونني قهيوة كالعسل. كممتها في أنفي أسك من القرنفل، في وسط بستان الحلي بالزهر والسرول. والعود دندن والطبل طب طب طبلي، طب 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 طبلي. والسق سق سق لي، شوا وشاهشوا على ورق فرجلي. وضرب القمل يصيح مللا في مللي، ولو تراني ركبا على حمار أهزلي. ولو تراني ركبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترك الجمل في السوق في الخلخلل، والكل كعكعكعك قلبي ومن حويللي. لكن مشيت غريبا من خشية العقلقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمرني بخلعة حمراء كالزمدمل، أجر فيها مشيا مبخدا للزين. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، غردت قطعا زخرفا تعجز عنها الأدبل. تقول في مقلعها